هذا القلل وصفر له اعطيني اياه. Okay، مرحبا، كيف حالكم؟ اهلا وسهلا فيكم. افرجيكم كيف شباب الناس كيف واقفة تستنى على البنزين. Okay، نحن عندنا بلبنان قديش الازمة قوية. راجعوا. هيك كلياتها واقفين بس عشان ناطرين شو يعبوا بنزين. لا لا على الفاضي، على الفاضي، على المكانات، على المكانات.